السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم جميعا؟ معاكم أخوكم عمر. اليوم في عندنا حلقة جديدة أو فيديو جديد، لكن قبل كذا حاب أشكر كل الناس اللي اشتركوا في القناة. وصلت 1000 مشترك، فأنا صراحة ممتن وشاكر لكم، ما تدرون قديش أنا سعيد، فشكرا جزيلا لكم. والحاجة الثانية أنا حاب أشكر كل الناس اللي شاركوا في فيديو ون بيس عشان هدية رمضان. طبعا اللي فازوا بالفقر حق ايس اللي هو ماك انمي، واللي فاز بالكوب حق لوفي اللي هو فور فن. راح اتواصل معاكم اليوم ان شاء الله، واتمنى انكم تقبضون عليه خلال 14 يوم، ولا راح اضطر اختار شخص ثاني عشان ارسل الهديه. بس فتغطيتنا اليوم او الفيديو حق اليوم هو عن ايفنت او فعاليه تصير في اليابان من فتره لفتره، الا هو البحث عن الكنز مع مشاركه شخصيات انمي معين. فتغطيتنا اليوم هو عن بوكو نو هيرو اكاديميا او اكاديميه بطلي في اكوا سيتي مول، اللي هو في أودايبا، في منطقة أودايبا. المهم في المول هذا كانوا موزعين الفيلنز أو الأعداء في كل مكان، ولازم تستخدم الشخصيات وتلميحاتهم وين لقوا الأعداء وكيف يلقونهم وكيف يهزمونهم. فكان ممتع صراحة اللعب، فحبيت إني أشارككم في نوع من أنواع الفيديوهات اللي زي كذا. فإذا عجبكم أعطوني خبر، وإن شاء الله راح أسوي فيديوهات زي كذا أكثر، ونراكم على خير. مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم جميعا؟ اليوم أنا جاي في أكوا سيتي، واحد من أكبر المولات في طوكيو، مسوين مسابقة البحث عن الكنز البوكو نو هيرو أكاديميا. سجلت الحين وبشوف ان شاء الله نحل اللغز معكم. احسن شيء يا اخي حاطين العرض حق بوكو نو هيرو اكاديميا كذا والشخصيات حقتهم، وعشان تحل اللغز لازم تكون متابع المسلسل او قاري المانجا، يعني هذا المكتوب اللي قايلينه. فبسم الله نتوكل على الله. طيب هذه اذا سجلت في المسابقه يعطونك الكتاب ذا والنوتة هذه والشخصيات، يقولون انك تحتاج الشخصيات هذه عشان تحل الالغاز. يوم فتحت الكتاب شكلها مره صعبه الصراحه، فيها قصه لازم تقراها، وبعدين يحطون لك تلميحات من كل شخصية. يقول لك مثلا إذا وصلت العدو عند الشخصية هذه لازم تروح صفحة 3 وتستخدم كرت مثلا ديكو تستخدم كرت هنا، تطلع لك كلمة أو هنت أو بوينت تكتبها هنا، وهكذا تكمل مع الشخصيات. هذه مثلا 4 صفحة 5 صفحة 6 وهكذا. إذا جمعت الهنتات من كل صفحة، الشرح مو طويل، تجي هنا في الصفحة الأخيرة تجمع الهنتات كلها من A ل D، تطلع لك حاجة هنا زي كذا، بعدين تكمل، بعدين تطلع لك هذه أماكن الهنتات في كل مكان. فما أدري بكمل الحين، بحاول أقراها وأشوف ونحل مع بعض. يلا. طيب هذه أكوارينا، وأنا قاعد طلعت برا لفلفت شوي، طبعا ما لقيت شيء. فإن فكرت مكتوب جسر محوط حجر أزرق، هذا حجر أزرق، وهذا الجسر، فمشيت فيه، وهذا أنا قاعد أمشي الحين. فتقول الهنت إن بعد ما أطلع من الجسر أروح يسار وأمشي لين أشوف ريبون أزرق اللي هو زي خيط أزرق، منه عاد أشوف هناك الهنت إن الوحش الأول كان هناك مثلا. فمعليش الفيديو بيكون طويل، بوريكم بس الهنت الأول، إن شاء الله يعجبكم هذا. فقاعد أمشي أنا الحين، ما أدري هذا ديزني ستور، لا يكون يقصدون العلامة الزرقاء، هذه هي الخيط الأزرق ممكن. وهنا جامب شوب، كويس أوريكم جامب شوب مرة واحدة. هذا جامب شوب. ون بيس، بلاك كلوفر، هايكيو، نيفرلاند، جنتما، في ناس معهم الكتاب. هنا الهنت الأول شكل يس. طيب هذا مكان الهنت الأولى. طبعا قعدت ساعة هنا عشان أفهم مش قاعدين يقولون هم. فيوم طلعت في الكتاب اللي أعطوني إياه عن شرح الأبطال، ما في إلا ديكو هو اللي عنده البوكس أو يضرب قوة. فالهنت مكتوب يو أو لما تقلبها تطلع AU. لو أنت الA واليو كلها في كل المربعين طلع لي E و7، هذا اللي فهمته أنا، طبعا ما أدري إذا صح ولا لا. فطلعت هو يا E يا 3، فحطيت الE مع 3 كذا، طلعت علامة تحت هنا. أصبر خلنا نوريكم. يوم طلعت الE مع 7، حطيت 7 هنا. يوم حطيتها كذا طلعت حروف اللي هي بالياباني تقرأ أكاسين. فأتوقع أنه هذا هو الحل، ما أعرف صراحة. خلنا نكمل الحين ونشوف. الله يعين، شكله صعب اللغز. طيب هذه الهنت حقت اللغز الثاني، مكتوب أن هذه البنت اللي تسمع كويس سمعت صوت العدو من الدور الثالث وهي في الدور الأول. فتقول لما تطلع من هناك من مكان الاسكاليتر على تحت
في مكان اكل كثير، فلما تطالع تحت ممكن تشوف العدو، بس العدو بعد لحظات كذا صار يمشي على ورا. ما ادري، هذه هند صعبه الصراحه، فخلي بروح الحين اشوف، يلا يا رب نحله. طيب وصلت عند الاسكاليتر واشوف فيه هناك قائمه اكل، فننزل تحت نشوف، لأن ما أدري صراحة اللغز مرة صعب. يس يا رب يتحرك شوي. فأنا أشوف قائمة الأكل هناك قدام، فيقول بعد ما سمعت صوت الوحش صار يمشي على ورا بعد شوي، فأتوقع أن اللغز يطلع ورا. شفت بوينت بي، فلتس جو. خلنا الناس تمشي بس. هذه قائمة الأكل ولفينا على وراء، فهذا هو. هذه الهنت الثانية بي. وش حاطين انه ضعيف عند الكهرب. اوكي طيب الحين وصلنا عند ذا ضعيف ضد الكهرب، والمكتوب انه تيوي كيزنا، ومكتوب ان الحل وسط الكلمتين هذه. فيوم وصلتها بالياباني اللي بالاخضر زي ما انتم شايفين هنا، تسيوي كي زنا، الكلام اللي جواها اتاماتو. يا وين هذه؟ هيداري شي هيداري شي، يعني الرجل اليسار. فلما اسوي كذا، طبعا الكهرباء ما في الا كاميناري سن، فلما لازم طبعا مكتوب هنا اللي هو الاتاما اللي هو الراس، والهيداري اشي الرجل اليسار. فلما اسوي كذا بكاميناري عنده علامتين طبعا، هذه واللي فوق راسه، الله يعينكم تفهمون عاد. سويت زي كذا، هذه لصقنا واحدة هنا، لصقنا هنا واحدة، لا الرجل اليسار يس هذه، واللي فوق مكتوب هنا هنا مكتوب ياما اوري. فهذه هي اتوقع الهنت الثانية، كتبناها. ننطلق للنقطة اللي بعدها، الله يعين. طيب هذا اللغز الثالث، مكتوب ان هذه البنت يوم طلعت فوق في الاكوارينا، الدور اللي فوقنا يعني، كانت تطفو، هي حركتها تطفو، فشافت السهم ذا، ويوم راحت معه شافت كلبين، وكان معهم فيلن دخل كهف، ويوم طلع من الكهف كان في نور في آخر الكهف طبعا، فراحت يسار. ماني فاهم، بس خلنا نطلع فوق يلا. هذا الحين قاعد يطلع فوق، ونروح ندور الأكوارينا، وبعدها ندور سهم. خلنا نمشي نوريكم. أكوارينا، أتوقع أكوارينا هنا. يس هذيك هي. فنروح نشوف. تقول عند الأكوارينا شافت كانت تطفو فوق، بعدين شافت توقع كلبين مع السهم، ماني فاهم بس ويوزي في اسم كثير صح. طيب هذه الأكوارينا، والله في ناس كثير قاعد تشارك. طيب هي تقول صارت هنا وبعدين طفت فوق، فلما تطفو فوق اتوقع لازم نطلع فوق يعني. كان في كلبين وسهم، ماني قاعد اشوف شيء الصراحة. يلا في ناس فازوا، المهم ما لقيت شيء هنا فبطلع فوق. خلنا نشوف شيء فوق، ان شاء الله عاد نلقى حل اللغز ولا شيء يا رب. طيب طلعنا الدور اللي فوق الحين، وهذا نمشي. ما اشوف صراحة سهم كبير. هذه الاكوارينا كابوتشان صارت تطير فوق، تقول ما اشوف اي سهم صراحة، ولا كلب ولا. خلنا نشوف هنا. هذا قصدها يعني. بعدين ندخل كهف، اما يدخل مطعم، لا كذا ما ينفع. في هذه الكلبين اللي تقول عليها، هذه قصدها كلبين. اما ندخل الكهف كنت هاير. طيب دخلنا الكهف، بعدين آخر الضوء فيه الهنت، الممر، وآخر الضوء
ماني فاهم ايش اللغز الصعب ذا. اخر النفق روح يسار مثلا. اه هذه هي، وصلنا سيف. طيب هذه العلامة الثالثة ونقطة ضعف النار و E2 و A2. في الكتاب ما في أحد يضرب نار إلا باكوغو، فما أدري، خلنا نشوف الحين. هذه العلامة اللي أخذناها وإلى الآن ماني فاهم. طيب حلت اللغز، ما أتوقع إني حليته صراحة، بس مبدئيا اللي هي A2 E2 اللي هي هذه هي عند العلامة هذه، و A2 اللي هو هذا A2 هنا. فجبت باكوغو اللي يضرب نار، حاولت أوصل من هذه وهذه، فطلع لي بالياباني ديكو، بس في مادة شوي، ما أعرف إذا هي صح ولا لا. المهم كتبنا ديكو بالمادة، فالحين نكمل ونشوف، ما أدري إذا صح ولا لا، الله يستر. طيب الهنت الرابع يقول إنه قدام المحل أو المطعم حق طوكيو رامن اللي هو هذا، هو أعطونا إياهم عشان كذا عرفت ليش. إنه يقول شاف قدامه كان في فيلن واقف هناك، فيمشغل الإنجن حقه وطارده. ما أدري وين راح، بس راح المطعم الظاهر اسمه أودوري، ودخل هناك بس وقف قبل ما يدخل. ماني فاهم، بس ليتس جو نجرب. طيب الحين رايحين لطوكيو رامن اللي هو في الدور الخامس، طلعنا. فالحين بطلع فوق في الدور الخامس ونشوف مطعم اسمه أودوري. أول مرة أسمع الاسم ذا الصراحة، شاك إنه اسم مطعم أو إنه بس تلميحة، بس نشوف. الحين بطلع فوق ونشوف، إن شاء الله عاد نلقى شيء. الحين أوه ماي جاد، الدور الخامس نروح طوكيو رامن، ما نحل إن شاء الله، نشوف نطلع. طيب وصلنا الدور الخامس، وهذا طوكيو رامن أو القسم حقهم أو المطعم، ما أعرف. فنروح نكمل الحين نشوف ايش فيه، ان شاء الله عاد نلقى أودوري. هذا طوكيو رامن. خلنا نكتشف الحين، نشوف أودوري نيكو. أنا جالس أبحث عن الهنت، فين الهنت؟ زي هير كنا. تخيل الهنت جوا المطاعم هنا في النص. interesting. طيب قلنا شيء، بنطلع الحين نشوف الجهة العكس، شكله أنا فهمت غلط. فبنروح الحين الجهة العكس، وعلى الله نلقى آخر هنت. يس. طيب بعدين نمشي ندور الهنت على ما نلقاها إن شاء الله. لا ست في فايدة. اوكي هذه مطاعم، هذا مثلا نصح فيه مطعم امريكي يسكت يعني اليابان سيفتي. ونحن الحين راح نعكس طوكيو رامن، فاتوقع نلقاها هنا، ممكن نلقاها هنا. يب شوف في مطعم قدام، يا سلام يا سلام. شوف اوكي هذا مطعم راسنا، عندهم مطعم ممتاز ولا. طيب ما اعرف صراحه، اي ام لوست. طيب انا وصلت هنا ويأست، فيوم طلعت في الماب طلع فيه مطعم اسمه أودوري من جد، هذا هو رقم 9. فانا هنا بروح 9 هنا، ليتس جو. وزحمة، قاعدين يحلون اللغز مثلا ذولي، ولا قاعدين ينتظرون الطابور عشان ندخل ياكلون؟ ما اعرف صراحة، بس الحمام شكرا. اوه ماي جاد زحمة. فندور الحين اللاست هنت. طيب بعد لفلف وصلنا عند مطعم اللي اسمه أودوري، لكن مكتوب انه ما وصل عند المطعم ذا. فطلعت هنا ورا، طلع هذه العلامة. يس هذه الويك بوينتس حقته، خلنا نحلها. طيب هذا آخر لغز، وإذا ما تعرف ياباني مستحيل تحله يعني. هذا قناعة استفدت منها الحين أنا، لأن مكتوب كانت هذه كلها فاضية، وهذه كلها هذه اللي طالعة الهنتات. فمكتوب هنا نيرا يعني صوب على شيء معين، وهنا حاطين لك الحروف E E O، يعني لازم تكون حرف ياباني نهايته اي وبعدين او. فطلعت واضح انه اصفر، فالاصفر بالياباني اسمه كيرو. فجبنا تودوروكي وحطينا اللي في علامتين بس صفرة، في علامتين بس صفرة، فعشان كذا حطينا هذه كذا مثلا، وهذه كذا. فطلع
طبعا اللغز خمس خانات اوريكم اياها بعد شوي. وتودوروكي هذا عنده 5 اسهم، هذه 1 2 3 4 5، والخانة واللغز حله 5 خانات، فعشان كذا نسوي كذا. طبعا اللغز صعب فطولت عندها نص صدق يعني. فهذه الحروف اللي طلعت اللي هي كو وتو وبا ويو ومي. باقي عاد اخر حل اللي هو نجمع الالغاز الاربعه ونشوف وش الحل. طيب في الخانه الاخيره يقول لك جمع من الحروف من A ل D واعرف الحل بنفسك. فمكتوب لك في الحل الاول مثلا اكاسني الخط الاحمر، والثاني مكتوب ياماوري انك تصفطها زي الجبل. فاخذنا كل خريطه صفطنا الاحمر فيها، طبعا اخر ثنتين ما فيها احمر فعشان كذا ما يفهم. اللي بعدها مكتوب ديكو اللي احنا نعرفه الشخصيه البطل يومي كتب يومي اللي هو اقرا كلام ديك. فمصفطنا زي كذا طلعت فوق صفحه ديك. فيقول لك انه اخيرا العدو الفيلن راح يكون في المكان هذا. قعدت افكر شوي بعدين رحت للخريطه احفظ الشكل. يوم رحت الخريطه في اشكال زي كذا زي هذه. فاللي قالها ديكو هذه هي عند الباركينج. والله بيمشروني مشوار لكن في دور السابع معليش. يس هذه هي طلعت العلامه هذه هي. ليتس جو الدور السابع عشان نقابل الفيلن الاخير ونشوف وش الحل. اخيرا لقينا الاسكاليتر او الدرج المتحرك. نطلع فوق نجلد ابو الفيلن الاخير يا شيخ. المشكله باقي اتوقع نص ساعه بقفض يعني. هو الساعه 6 الحين الساعه كم؟ الساعه 5:30. فيس لازم نسرع الحين ولا بيفوتنا كل شيء. بعد الجهد العظيم اللي سويناه ذا كله يضيع. حلوه حركه البابا ذي. يلا ليتس جو. وصلنا الدور السابع الحين. باربيكيو وش ذا؟ ريسبشن. اوكي اسلم. فنبحث عن الفيلن الحين. زحمة ناس هنا. هل او هذا اخر لغز الاي الفاينل بوس. اخيرا لقيناه وحليته. الحين بريكم الحل تعالوا. طيب اخر حل اخيرا لقيناه انك تستخدم 4 الابطال هذول في الماب الاخير اللي سويناه بعد ما صفطنا الصفحات. ف1 و5 ضعيف ضد الثلج. فنمسك تودوروكي كذا ونحط 1 و5 هنا 1 وهنا 5. فيطلع لك حرفين اللي هو بورو وهكذا. 2 و6 برضو نفس الشيء ضعيف ضد النار. فتمسك 2 و6 يطلع لك سو. بعدين نكمل كذا يطلع لك 3 و7 ضد اللايتنينج. فهنا 3 وهنا 7. ما ابغى اطول الفيلم ما ابغى الفيديو عشان ما يصير طويل. في رو 2 بعدين اخر شيء اللي هو 4 و8. هنا 4 و8 هذا 8 راء في الاخير. فمجمعناها الكلمه مش طلعت فروس اوردر هنا بالاخير تحت. فيس خلينا نروح ناخذ الجائزه باقي 10 دقائق. طيب الحين هزمناك يا الضعيف. بروح اخذ الجائزه باقي 10 دقائق. خلينا ننزل من هنا تحت. ليتس جو. طيب الان نازل خلاص نستلم الجائزه. صراحه اللغز او اللعبه كانت مره ممتعه الصدق يعني. فيها تفكير تستخدم عقلك بشكل لازم. وغير كذا حتى الناس اللي قاعدين يلعبون اللعبه مره يعني مره دايفان على قولتهم يعني يحبون مره بوكو نو هيرو. كان في تعاون شوي بسيط يعني في الاشياء اللي ما فهمتها يعني او حتى في الكوانجي وهكذا. فكانوا طيبين جدا الصدق يعني. فالحين ننزل هنا الاكوا ارينا نستلم الجائزه. ليتس جو. والله ودي انهم يسوون زي كذا يعني يترجمونها يخلونها بالعربي او بالانجليزي ويخلون الناس تلعب عادي بشكل عام افضل يعني. والميزه فيها انها بس 10 ايام وهذا اخر يوم. هذا مو ميزه هذا شيء سيء. انا اقصد انه يعني يكون يعني سيزن يعني يجهزون الناس يحمسونهم وتسويق برضو للمدينه هذه او المنطقه هذه والانمي نفسه. المهم كلام كثير. خلينا نروح نستلم الجائزه الحين. هذه اكوارينا وصلنا جائزه تايم. ليتس جو. الشمس
هذول هم الأبطال. اوكي فاينلي. انا اخترت اثنين بس. اوكي طيب هذه اللي اعطونا اياها في الاخير، اعطونا اندنج ستوري طبعا صفحتين، هذه قصة تكملة القصة وفي ورا المشن كومبليت، فكانت ممتازة بترجمها لكم ان شاء الله. المهم اعطونا اوكاتسوكو-سان وتودوروكي وكاميناري وديككون، فالحركة هذه ترى ممتازة جدا يعني، تخلي الناس اللي يحبون الانمي يطلعون برا في الاسواق زي كذا ويستمتعون ويعيشون جو يعني برا حلو. فلو تصير فكرة زي كذا عندنا في يعني في العالم العربي ممتازة جدا، لو يترجمونها برضو للإنجليزي يكون يخدم حتى السياح لو جو اليابان يعني. فبرافو عليهم، نراكم على خير، مع السلامة.